السلام عليكم، برحب بكل يلي عم يتابعوني على قناة كروشيلين. موضوعنا لليوم سهل كتير. رح نتعلم سوا طريقة عمل مساكات للمطبخ أو بسموهن نزالات. هالفكرة خطرت لي من الأسئلة يلي وصلتني من بعض الأصدقاء، إنه كيف بنستغل الخيوط الصوفية يلي ما بينشغل فيها ملابس. يعني مثلا في خيوط رديئة بتحسي انه مو ظريف تشتغلي فيها ملابس، مثل انه يكون الملمس خشن او مثلا يكون الخيط بيوبر. وفيكي كمان بنفس الوقت تستغلي زوايد الخيوط اللي عندك اياها بالبيت. هلا بالنسبة لموضوع الخيوط، بما انه ما في خيط محدد تشتغلي فيه، فاما حيكون رفيع او حيكون سميك. طبعا هذا بيعود للخيط المتوفر عندك. بالنسبة للإبرة اللي رح تستخدميها، أنا بدي أحط لك بصندوق الوصف رابط لفيديو تقدري تختاري الإبرة المناسبة للخيط يلي رح تشتغلي فيه. هلأ مثل ما شايفين الموديل عندي إياه شكل مربع. فيكي تشتغلي المربع العادي اللي بينشغل من المنتصف أو مربع الجراني. إن شاء الله بنتعلم كيف نعملهم بفيديوهات تانية. فيكي كمان تشتغليه على شكل دائرة. كمان رح اترك لك بصندوق الوصف رابط لفيديو الدائرة. يعني بتشتغلي الدائرة العادية بالحجم يلي بدك اياه، وبتشتغلي لآخر شي هي الحلقة. هلا خلونا سوا نتابع الطريقة. أول شي مثل ما تعودنا بنسوي عقدة على السنارة يلي هي عقدة البداية. بعدين بشتغل عدد من السلاسل بهالشكل. عدد السلاسل غير معين، حسب طول ضلع المربع يلي بدك اياه. يعني مثلا المربع اللي انا عاملته طول الضلع تقريبا 14 او 15 سنتي. اذا بتحبي حجم المربع اكبر فيكي تسوي عدد سلاسل اكتر. بهالشكل بنضل نشتغل السلاسل حتى تصير سلسلة طويلة. بعدين بنحطها على الميزورة وبنقيس الطول اللي بدنا اياه. هلا هاي السلسلة يلي اشتغلتها رح قيسها على هذا المربع. طبعا انا شاغلة المربع من هون لهون قبل الغرزة اللي بالخيط الابيض. وبعدين اشتغلت الداير عبارة عن دورين. هلا انا اشتغلتهم كموديل. فيكي اذا اشتغلتي المربع وطلع حجمه صغير تشتغلي اكتر من هدول الدورين على داير المربع، بيعطي حجم اكبر. اذا كان المربع صغير ما في داعي تفكي الشغل وترجعي تعيديه من اول وجديد. هلأ رح نبدأ نشتغل. نترك أول سلسلة ونشتغل بالسلسلة الثانية غرزة حشو. هلأ أنا شاغلة غرز حشو، فيكي تشتغلي بغرزة العمود بلفة أو أي غرزة تانية بتحبي. السلسلة الثانية بدخل فيها السنارة، بلف الخيط وبسحبه، بصير عندي لفتين. برجع بلف الخيط وبسحبه من هاللفتين. هي الغرزة كتير سهلة. بنرجع بالغرزة اللي بعدها، بندخل السنارة وبنلف الخيط وبنسحبه، بصيروا عندي لفتين. برجع بلف الخيط بسحبه من هاللفتين وبنتهي من عمل الغرزة. بهالشكل كل سلسلة بدي ادخل فيها السنارة واشتغل غرزة الحشو. نفس الطريقة هلأ بدي كمل باقي السلاسل لنهايتهم. هيك بكون انتهيت من السطر الأول. اشتغلت كل السلاسل لنهايتهم. هلأ بنرجع بنشتغل سلسلة واحدة، بعدين بنلف الشغل على الجهة التانية حتى يصير الخيط من جهة اليمين، ونبدأ نشتغل الدور يلي بعده. هلأ بأول غرزة ندخل السنارة نفس الطريقة، نسحب الخيط ليصيروا عندي لفتين. برجع بسحب الخيط
من اللفتين. الغرزة اللي بعدها كمان نفس الشي، نسحب الخيط ليصيروا لفتين، نرجع منلف الخيط ومنسحبه من اللفتين بهالشكل. طريقتها كتير سهلة، حتى إذا حابة تشتغليها غرزة عمود بلفة كمان بتطلع حلوة. إذا ما إنك حابة يكون فيها فراغات، غرزة الحشو أنسب شي لهذا الموديل. يعني إذا رح تشتغلي غرزة عمود بلفة حيكون فيها شوية فراغات. هلأ كمان هذا السطر رح أشتغله بنفس الطريقة، بكل غرزة رح أشتغل غرزة حشو لأوصل لنهاية السطر. لما نوصل لنهاية الدور مثل ما شايفين هلأ عندي هون غرزة لازم أشتغلها حتى تطلع عندي بشكل متساوي بهالطريقة. بعدين بشتغل سلسلة وبلف الشغل على الجهة الثانية بهالشكل، وببدأ من اليمين بأول غرزة بدخل فيها السنارة كمان وبشتغل غرزة الحشو. الغرزة اللي بعدها كمان نفس الشي. هلأ كل الأدوار رح تتكرر عندي بنفس الطريقة. لما انتهي من هذا الدور برتفع سلسلة وبلف الشغل على الجهة الثانية، كمان ببدأ من أول سلسلة بشتغل هيك لنهاية السطر، وهيك الأسطر الباقية بنفس الطريقة بدي ضلني اشتغلها لحتى أوصل لارتفاع الأسطر المطلوب. الارتفاع حيكون طوله بطول سلسلة البداية يلي اشتغلناها حتى يكونوا ضلعين المربع متساويين. هلا انتي عم تشتغلي أول كم دور احتمال تبرم معك بهذا الشكل، ما في مشكلة. لما تخلصي الأدوار بتجلس معك، وآخر شي لما كمان تشتغلي الدورين يلي عالداير كمان بتشدلك الشغل شوي. هلأ أنا رح كمل باقي الأدوار لأوصل للارتفاع المناسب وأرجع لكم. بهالطريقة اشتغلت الأسطر وكملتهم للارتفاع المطلوب وصار عندي شكل المربع. هلأ الخطوة اللي بعدها بدنا نشتغل الداير. طبعا فيكي تغيري لون الخيط مثل ما عاملة أنا هون، وفيكي تكملي بنفس اللون ما في مشكلة حسب انتي الموديل اللي بدك اياه. هلأ هذا الخيط ما رح نقطعه أبدا لأنه رح نرجع نشتغل فيه مرة تانية. إذا حابة تغيري لون الخيط بتجيبي اللون التاني وبتشتغلي عقدة على السنارة، عقدة البداية بهالشكل. بعدين بندخل السنارة بحلقة الخيط القديم بهالشكل. هلأ بدنا نعمل منزلقة حتى يتثبت الخيط، يعني بدي لف الخيط واسحبه من اللفتين، لفة الخيط القديم ولفة الخيط الجديد بهالشكل. هاي اللفة الأولى واللفة الثانية، نسحب الخيط بيتثبت بهالشكل. هلأ إذا ما بدك تغيري لون الخيط بتدخلي السنارة بالحلقة اللي دخلنا فيها تبع الخيط القديم وبتكملي شغل عادي. نرتفع سلسلة واحدة، بعدين بنبدأ نشتغل غرز. هلأ هي الجهة هو الجانب جانب المربع، يعني عندي هون عبارة عن فتحات ناتجة عن الأسطر اللي اشتغلناهم، يعني مو غرز مثل هاي الجهة. الطرف الجانبي حيكون عبارة عن فتحات، بكل فتحة بدنا نشتغل غرزة. نبدأ بالفتحة الأولى ندخل فيها السنارة بهالشكل، نسحب الخيط ونشتغل كمان غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها رح نشتغلها بهاي الفتحة، كمان بندخل فيها السنارة وبنشتغل غرزة الحشو. هلأ بما انه الفتحات متقاربة في احتمال انتي وعم تشتغلي هذا السطر يبين معك كأن في تزايد بالغرز، يعني هذا الجانب بيمط بهذا الشكل. اذا صار معك هيك شي
بدل ما تشتغلي بكل فتحة غرزة تشتغلي فتحة ايه فتحة لا، يعني بهي الفتحة اشتغلتي الغرزة، الفتحة اللي بعدها ما بتشتغلي فيها ابدا، بنشتغل بالفتحة الثانية غرزة بهالشكل. يعني ملاحظين حتى ما بين عندي انه هون في غرزة ناقصة، لان هو عبارة عن فتحات. هاي الفتحة يلي بعدها ما رح اشتغل فيها، نشتغل بالفتحة الثانية بهالشكل. يعني كل فتحتين نشتغل غرزة واحدة حشو. ما رح يبين عندك الفتحة يلي ما اشتغلتيها. انتي وعم تشتغلي مثل ما ملاحظة عم يزم الشغل شوي للداخل. هاي الطريقة ما فيها مشكلة ابدا، يعني فيكي تسحبي شدة صغيرة بهالشكل بيرجع مثل ما كان. يعني هاي الطريقة افضل من انك تشتغلي بكل فتحة غرزة واحدة، حتى ما يطلع عندك جانب المربع شكله كبير هيك بهذا الشكل. هلأ رح نكمل هاد الضلع لنوصل لنهايته. نهايته كمان بنشتغل الغرزة بآخر فتحة. هذا الشكل النهائي للغرز اللي اشتغلناه بقلب الضلع. مثل ما ملاحظين ما بين عندي الفتحات اللي ما اشتغلتها. هلأ بدنا نكمل الضلع اللي بعده. هاد سلسلة البداية يلي بدينا نشتغل فيها. الغرز حتكون واضحة. الطرف الثاني من السلسلة، يعني السلسلة هي عبارة عن فتلتين. أول فتلة اشتغلنا فيها السطر الأول، بندخل السنارة بالفتلة بهذا الشكل، نشتغل فيها غرزة الحشو. الغرزة الثانية مثل ما ملاحظين هاي الفتلة بندخل فيها السنارة ونشتغل كمان غرزة حشو بهالطريقة. كل غرزة نشتغل فيها غرزة واحدة. مثل ما ملاحظين كيف صارت عندي الزاوية بهذا الشكل. هلأ بدي أكمل هذا الضلع بكل غرزة بشتغل فيها غرزة حشو، بالإضافة للطرف الثاني الضلع المقابل للضلع اللي اشتغلناه كمان بدي اشتغل فتحة ايه فتحة لا، يعني كل فتحتين بشتغل غرزة حتى يطلعوا الضلعين نفس الشي. آخر ضلع عندي هاد يلي هو واضح عندي الغرز، يعني بكل غرزة رح اشتغل غرزة حشو بكل سهولة. هلأ رح كمل أنا الداير لأوصل للمكان اللي بديت منه. هلأ لما انتهي هون برجع باخد الخيط القديم حتى اشتغل فيه، بلف الخيط وبسحبه من هاي اللفة بمنزلقة بهالشكل. هلأ ببدأ كمان رح اشتغل دور تاني بهذا اللون. غرز الحشو هلأ صارت عندي واضحة. فوق كل غرزة بدي اشتغل غرزة واحدة، برتفع سلسلة وبكمل شغل من أول غرزة، بدخل فيها السنارة وبسحب الخيط وبشتغل غرزة حشو. هلأ هذا الخيط الأبيض بما أنه انتهينا من العمل فيه بنقدر نقطعه. حتى ما نتلبك بالشغل بضل عندي خيط واحد منكمل فيه. الغرزة الثانية كمان رح نشتغل فيها غرزة حشو بهالشكل. الغرز عندي واضحة. هلأ بكمل هذا الضلع كمان بشتغل حتى الزاوية واضح فيها
الغرز بكل غرزة بدي اشتغل غرزة حشو. هلأ بدنا نكمل الغرز كلها الداير فوق الخيط الأبيض، كل الغرز رح نشتغل فيهم لنوصل للنهاية. هلأ آخر خطوة رح نشتغلها بعد ما اشتغلنا الداير هي هاي الحلقة التعليقة أو الحمالة. طريقتها كتير سهلة. مكان يلي خلصنا فيه آخر دور منكمل ارتفاع سلاسل بهالشكل، حسب انتي قديش بدك مساحتها، مساحة الحلقة بتشتغلي عدد سلاسل. لما تخلصي السلسلة تحطيها بهذا الشكل، بتشوفي إذا بتناسبك. إذا كانت صغيرة بتكملي السلاسل بهالشكل. بعدين مندخل السنارة من نفس المكان يلي طلعنا منه السلاسل، بنسحب الخيط وبنشتغل منزلقة حتى ينقفل عندي. بعدين بنشتغل سلسلة زيادة، بنسحب الخيط وبنقطعه بهالشكل. هلأ طرف الخيط بندخله بين الغرز من الجهة الخلفية. هيك بنكون انتهينا من عمل مساكات المطبخ. بتمنى تكون عجبتكم الطريقة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم حتى يستفيدوا. بشكر كتير متابعتكم وبلتقي فيكم بالفيديو القادم.